السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات. Savoir lire sur le cercle trigonométrique. Eh bien, c'est quoi le cercle trigonométrique؟ غنشوفوا شنو هاد لو سيركل هذا وهذا. راه عندنا هنايا 3 lectures. عندنا une sur l'axe rouge, la deuxième lecture sur l'axe bleu et la troisième lecture sur le cercle. Donc, le cercle rouge, on dirait 0, là haut, 0 bien haut, c'est la même chose, on dirait 0, on a 0, on a 1, c'est comme un repère, on a moins 1, donc je parle de l'axe rouge. وهذا هو l'axe ديال الكوسينيس. انا كتبت لكم هنايا عندنا هاد لاكس بلو اللي هو غنحتفظوا بهاد الزيرو. هنايا غتكون عندنا 1، هاهي 1 فوق 1 ولتحت موان 1، سي كوم ان روبير. وهذا هو لاكس دي سينوس. Alors, شنا la lecture sur l'axe rouge, la lecture sur l'axe bleu. D'abord, نشوفوا sur le cercle. Alors, هذا هو le cercle. Donc, le cercle خاص يكون عنده un départ. Donc, عندنا هنايا نديرو هنايا 0. نديرو la lecture إلا درنا دورة من 0 حتى لهنا غنديرو 360 degrés. وهاد 360 دوغري ما غاديش نبقاو نتكلموا عليها، غنديروها هي 2 بي. 2 بي غتكون هنايا، ما غاديش نكتب 2 بي وغتشوفوا علاش من بعد علاش ما كتبش شي 2 بي. اذا من الدوره كامله هي 2 بي، ولكن الا درنا غير نص دوره، غير نص ديال لو سيركل، غتكون هي بي. دونك النص ديال الدوره هي بي، من هنا لهنا هي بي. وغادي يكون عندنا ان سونس بوزيتيف اللي هو هذا سونس بوزيتيف وهذا. وبيان سور اذا كان عندنا هذا ان سونس بوزيتيف، لو سونس نيجاتيف كيكون الجهه المعاكسه. اذا من هنا لهنا عندنا هي بي، ولكن لا مواتيي ديال بي راه هي بي سور 2. وهاد لونغل هذه اللي هي هذه ما غنديروش، سيت ان اونغل دغوا. Alors l'abscisse ديالها هي l'abscisse كيرفيلين ديالها هو بي سير 2. ومن هنا لهنا هي بي، ولا زدنا بي سير 2 2 بي سير 2. راه إلا درنا 2 بي سير 2، راه ملي غنختازلو 2 مع 2 غتبقى لنا هي بي. هنا 3 بي سير 2 ما غاديش نكتبها، وهنا 4 بي سير 2. alors إلا درنا 4 بي سير 2، ملي غنختازلو على 2 غتبقى لنا هي 2 بي. ها هي 2 بي ما غاديش نكتبها. الو قلنا هنايا بي سير 2 2 بي سير 2 اللي هي بي، 3 بي سير 2. انا ما غاديش نكتب 3 بي سير 2، غادي نمشي لو سونس انفيرس. الوغ الا كانت عندنا من هنا لهنايا هي بي سير 2، راه من هنا لهنا هي موان بي سير 2، موان بي سير 2. ومن هنا لهنا هي موان بي. راه باش ما نكثرش بزاف ديال الكتابات نقدر نكتب هنايا موان بي، من هنا لهنا بي، ومن هنا لهنايا سي موان بي. هاد لونغل هادي اللي لابسيس كيرفيلين ديالها هي بي سير 2، نقدروا نديرو لا بيسيكتريس دو سات اونغل. دونك الا كانت عندنا هادي من هنا لهنا هي بي سير 2، راه نقدروا نقسموا هاد لونغل سور 2 وغتعود عندنا هي راه بي سير 2 sur 2 غتعود عندنا هي بي سور 4. alors بي سور 4 إلا كملت هنايا هي بحال هكذا، حتى هادي نقسمها على جوج وغادي نشوفو لابسيس دو شاك بوان. alors من هنا لهنا بي سور 4 2 بي سور 4، راه 2 بي سور 4 غنختزلوها غتبقى لنا هي بي سور 2. alors هاد لو بوان هي 3 بي سور 4، ها هي 3 بي سور 4. هنايا 4 بي سور 4، راه 4 بي سور 4 راه نختزلوها، راه هي بي. هنايا هاد لو بوان هادي
الوغ هنايا مشينا لا زون نيجاتيف. الوغ في العاود اللي غادي نكتب هنايا 5 بي سير 4 لا ما نكتبش 5 بي سير 4 غتمشي من الجهه الاخرى. هذه هي موان بي سير 4 وهذه هي موان 2 بي سير 4 موان 3 بي سير 4 ايتترا. اذا لو سيركل غيعود عندنا بحال هذا الشكل هو هذا. اذا عندنا هنايا بي سير 4 2 بي سير 4 3 بي سير 4 لو سونس انفيرس غتعود عندنا هي موان بي سير 4 moins 2 p sur 4 moins 3 p sur 4 moins 4 p sur 4 راه هي moins p. هنا بيان سور راه ما درتش انا هاد زيرو، هنايا كاين زيرو بيان سور، هنايا كاين هنا موان اتسيتيرا. نشوفو نكملو هذا، نقدرو نقسمو هاد لو سيركل حتى هو نقسمو على هاد البي هادي نقسموها على 3. هاد البي هادي نقسموها على 3. اذا غتكون هي هنا فوالا هنايا ويجيو تخص هنايا بحال هاد الشكل. اذا بي سير 3 2 بي سير 3 غنقسم حتى هادي على بحال هاد الشكل وانا غادي كنكمل. اذا عندنا هنايا بي سير 3 ها هي 2 بي سير 3 هي هادي. هاد لابسيس ديال هاد لو بوين هي 2 بي سير 3 وهنايا 3 بي سير 3. alors 3 بور 3 بي سير 3 راه هي بي ملي غنختزلو على 3 هنايا غتبقى لنا هنايا هي بي وهنايا 3 بي سير 3 هنايا 4 بي سير. دونك ما غنديروش 4 بي سير 3 غنديرو موان بي سير 3 غنديرو لوبوزي ديال هاد ولا سيمتري ديال هاد البوين هادي غتكون هي موان بي سير 3 موان 2 بي سير 3 وهنايا سي موان 3 بي سير 3 اللي هي موان بي. وبيان سور غيكون عندنا لاكس هو هذا بحال هاد الشكل هذا انا مصايبو. دونك عندنا هنايا بي سير 3 2 بي سير 3 3 بي سير 3 ولكن نمشيو لو سونس انفيرس هي موان وهنايا بيان سور لو سونس بوزيتيف وهذا. اذا الا مشينا هنايا بي سير 3 2 بي سير 3 هنايا 3 بي سير 3 نرجعو من الجهه الاخرى هي موان بي سير 3 موان 2 بي سير 3 موان 3 بي سير 3 اللي هي موان بي. نقدروا نقسموا هاد لو سيركل حتى هو عاوتاني نشد هاد بي سير 2 ونقسمها على 3. دونك بي سير 2 ديفيزي بار 2 ديفيزي بار 3 دونك غتعطينا هي بي سير 6. اذا من هنا لهنايا غنقسم هذا باش غنعرف انايا بي سير 6. الوغ عندنا بي راه هي فوالا بي كوريسبون ا 180. الا قسمنا هذه على 6 نقسم هذه على 6 نقسم هذه على 6 راه هي جو كخوا هي 30. اذا هنايا هي 30 غتكون هنا. دونك هاد لو بوين هادي دونك بي سير 6 غتكون هنا 2 بي سير 6. الوغ 2 بي سير 6 الوغ 2 بي سير 6 انا نختزل غتعطينا هي بي سير 3. راه بي سير 3 ها هي. دونك هاد اللون هذا جا مع هاد اللون. دونك عندنا هنا بي سير 6 2 بي سير 6 3 بي سير 6 على 3 بي سير 6 غنختزلو على 3 غتعطينا هي بي سير 2. بيان سور غتكون هي هنا. دونك قسمنا هذه على 3 حتى هاد الجهه حتى هي نقسموها على 3 غتعطينا هي دونك عندنا هنايا 3 بي سير 6 اللي هي بي سير 2 وهنايا 4 بي سير 6. الوغ 4 بي سير 6 غتعطينا هي 2 بي سير 3 2 بي سير 3 ها هي 2 بي سير 3 وهنايا الوغ 4 بي سير 6 5 بي سير 6 وهنايا 6 بي سير 6. الوغ 6 بي سير 6 نختزلو غتبقى لنا هي بي. بيان سور غتكون دو بوين هي هادي و دو لا ميم شوز من الجهه اللي هي نيجاتيف وغادي نحصلو على هاد لو سيركل اللي هو مدير بحال هاد الشكل فيه بزاف ديال الالوان وبزاف ديال الارقام. بون سي ترو شارجي مي il le faut.
Alors, finalement, غيكون عندنا le cercle هو هذا. Donc عندنا هنا PCR6 2 PCR6 هنا 2 PCR6 كما قلت لكم 2 PCR6 غنختزلو على جوج غتبقى لنا هي P sur 3. Alors هاد اللون هذا جمع هاد اللون هذا هنايا PCR6. راه هادو ce sont des abscisses curvilinees. علاش ما كنكتبش؟ alors par exemple هنايا عندنا P sur 2. انا غنتكلم لكم على P sur 2. alors P sur 2 هي هذيك 2 P sur 2 هنا 3 P. علاش ما كنكتبش 3 P sur 2؟ alors eh bien الا درنا ان اكس وهذا وقسمناه هنايا درنا 0 هنايا بي هنايا بي هنايا 2 بي هنايا موان بي moins 2p, etc. moins 2p. Alors, les abscisses curvilinees, les mabines moins pi ou pi, ce sont des abscisses curvilinees principales. Il a donné pi sur 2, 2p sur 2, 3p sur 2. Alors, 3p sur 2, ما دخلش لهاد الزون ديال من هاد الانترفال من موان بي حتى البي. وهذه ماشي ابسيس كيرفينين برينسيبال سي اي ابسيس كيرفينين جينيرال. وفي لو سيركل انا بغيت نكتب غير لي زابسيس برينسيبال غير لي زابسيس برينسيبال. اي بيان هاد لي زونغل كاملين علاش درناهم؟ هادو سو سون دي زونغل بارتيكوليي خصنا نعرفوا الكوسينيس ديالهم والسينيس ديالهم. اذا الا بغينا نعرفوا باغ اكزومبل الكوسينيس ديال بي سير 6 بي سير 6 eh bien je projette ce point sur l'axe des cosinus. اذا غندير البروجيكسيون بحال هكذا. اذا هذه هي الكوسينيس ديال بي سير 6 هي من هنا حتى لهنا. ولا بغيت ندير لا بروجيكسيون بغيت السينيس ديال هاد لو بوين غنبروجيتي هاد لو بوين سور لاكس دي سينيس غتكون عندي هي هادي. دو لا ميم شوز غتكون عندي الا بغيت الكوسينيس ديال بي سير 4 غندير هي نبروجيتي سو بوين اللي هي لونغل ديالها هي بي سير 4 سور لاكس دي كوسينيس وغتكون عندي هي هاد لو بوين. ولا بغيت السينيس ديالها غنبروجيتي هاد لو بوين هادي على لاكس دي سينيس. دو لا ميم شوز عندنا هنايا بي سور 3 الا بغيت السينيس الكوسينيس ديالها غنبروجيتي سير لاكس دي كوسينيس هو هذا. ولا بغيت السينيس ديالها غنبروجيتي السينيس ديالها سور لاكس دي سينيس. دو لا ميم عندنا هنايا بون غنشوفو الا درنا غتكون عندنا لو ساخل غيكون هو هذا. راه هنايا الا بغينا الكوسينيس ديال بي سي ار 6 غادي نرجعو لواحد الطابلو اللي هو هذا. راه لاكس ديال بي سي او الكوسينيس ديال بي سي ار 6 راه هو هذا. غادي نحطو فوق من سميتو غادي يكون عندي هو racine de 3 sur 2. Racine de 3, pardon. Racine de 3 sur 2. هذه racine de 3. Racine de 3 sur 2. Par contre, السينيس ديال هاد لو بوين هو هاد النص ديال سير لاكس دي سينيس هو النص ديال من 0 حتى ل 1 اللي غتكون عندي انا هي 1/2. غتكون عندي هي 1/2. الا بغينا نعرفوا واش فعلا الكوسينيس ديال بي سي ار 6 هو racine de 3 sur 2 والسينيس ديالها هو racine de 2 هو 1/2. شنو غادي نديرو؟ غنديرو racine de 3 باش نتيقنو racine de 3 sur 2 au carré plus 1/2 au carré. ملي غنجمعوهم racine de 3 au carré هي 3 sur 4 plus 1 sur 4 هي 4 sur 1 غتعطينا هي 1. دايما الا درنا هذه او كاري الكوسينيس ديال 1 بوين او كاري والسينيس ديالها او كاري خاصها تعطينا 1. دو لا ميم غنشوفو هنايا
الكوسينيس ديال بي سور 4 غتعطينا هي غاسين دو 2 سور 2 هو السهل سي فاسيل ا بروندر والسينيس ديالو حتى هو غاسين دو 2 سور 2. إلا بغينا السينيس الكوسينيس ديال بي سور 3 كيبان ليا من هنا حتى لهنا هو النصف، إذا غيكون عندي أنا هو ان دومي، هنايا ان دومي وهنايا هو غاسين دو 3 غاسين دو 3 سور 2 غاسين دو 3 سور 2. إذا ملي كنعرف غير هاد الجوج هادو، إلا عرفت أولا غير هاد الثلاثة هادو بليتو، إلا عرفت غير هاد الجوج ما تبقى كل شيء كنقدر نخرجو من لو سيركل، ولكن نعرفو كيفاش نتعاملو مع لو سيركل. نعطيكم ان اكزومبل. إلا عندنا الكوسينيس ديال بي سير 6 اللي هي غاسين دو 3 سور 2. الوغ إلا بغيت نعرف الكوسينيس ديال 5 بي سير 6 شنو غادي ندير؟ هو غنشوف السيميتري ديالو بارابور ا سا تاكس هي 5 بي سير 6 اون بروجيتي سور لاكس دي كوسينيس غتكون عندي الوغ من هنا لهنا سي نيجاتيف، غتكون عندي هي موان غاسين دو 3 سور 2. راه عندي هنايا غاسين دو 3 سور 2 مي هنايا سي موان غاسين دو 3 سور 2. دو لا ميم عندنا هنايا سينيس ديال بي سور 4 وبغيت نعرف السينيس ديال عندي لا فالور ديال بي سور 4 بغيت نعرف عندنا الكوسينيس ديال بي سور 4 هي غاسين دو 2 سور 2 وبغيت نعرف الكوسينيس ديال 3 بي سور 4. اذا غنشوف هنايا وغنبروجيتي سير لاكس دي كوسينيس و دون لو سونس وفي الجهه اللي هي نيجاتيف سي با دون لو سونس نيجاتيف دونك دون لو كوتي نيجاتيف غتكون عندي هي موان غاسين دو 2 سور 2 والسينيس ديالها ديال 3 بي سير 4 دونك راه هو هذا غادي يكون عندي هو غاسين دو 2 سير 2 لان هذا بوزيتيف. شوفوا واحد الجهه اللي هي نيجاتيف باغ اكزومبل غناخدو موان بي سير 6 راه موان بي سير 6 هاد لو بوين هادي نبروجيتيها سور لاكس دي كوسينيس وهذا غيكون عندنا الكوسينيس دونك عندنا الكوسينيس ديال بي سير 6 هو راه كوسينيس ديال بي سير 6 هو غاسين دو 3 سور 2 والكوسينيس ديال موان بي سير 6 حتى هو غيعطينا غاسين دو 3 سور 2. ها هما غنديرو بروجيكسيون هنايا دونك لا ميم شوز هنايا بحال هاد الشكل وهنايا دونك سي الكوسينيس ديال موان بي سير 6 دونك هو دونك هو غاسين دو 3 سور 2 والسينيس ديال موان بي سير 6 غيكون عندي هو موان ان دومي لان انا في الزون انا في الجهه اللي هي نيجاتيف عندي من 0 حتى لموان 1. اذا نكتفي غير هذا اللي غنصحكم به هو غتحفظوا غير هادو 3 وبليتو غير جوج. علاش جوج؟ حيت كوسينيس ديال بي سير 3 الا درنا خدينا هاد لو بوين وهبطنا نيشان درنا البروجيكسيون اورتوغونال غتكون هي النص ديال من 0 اللي هي ان دومي وهنايا بيان سور راه هي غاسين دو 3 سور 2. دونك سو كيل فو ابروندر باغ كور كتحفظوا غير غاسين دو 3 سور 2 وغاسين دو 2 سور 2 والشي الاخر كلشي كتلقاوه من لو ساكل. نكتفيو غير بهذا القدر. نتمنى والله يكون هذا الدرس مفيد جدا وغان شاء الله غنرجعوا للتمارين اللي غنحتاجوا فيها هاد لي فالور ديال لي زونغل اللي هما دي زابسيس كيرفيلين برينسيبال. وعلاش كنركز على لابسيس برينسيبال لابسيس كيرفيلين برينسيبال لان غنحتاجوهم بزاف كاع في التمارين. اذا دمتم اوفياء لا تنسوا الاشتراك والاعجاب والسلام عليكم ورحمه الله.